واش بلادنا ما كاينش فيها شي واحد بعقلو؟ واش حنا هاد التفاهة وهاد التخربيق اللي داير في البلاد ما كاينش شي واحد يحبسو؟ واش ما كتحشموش الناس اللي في المغرب؟ واش ما كتحشموش ملي كتشوفوا هادشي مثلا عندنا داير في مواقع التواصل الاجتماعي؟ الناس اللي في الخارج واش عجبكم تتفرجوا؟ واش نتوما مرتاحين نتوما كتشوفوا هاد الفضيحة؟ واش ما حشمتوش؟ واش ما شفتوش الناس شنو كيقولوا فينا؟ نهار على نهار كنشوفوا هاد الكوارث الطبيعية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في هذا الفيديو اللي هو من نوع اخر. كي كنقول لكم القناة ديالنا هي قناة صوت الجالية المغربية، بالاضافة للنقد، ومن طبيعة الحال فهو غادي يكون نقد بناء. انا ما غاديش نهضر على مثلا شنو القصة، ولا هذه دارت فضيحة، هذه عقد والدين، هذه امهم، هذا باهم، هذه هذاك الشيء ماشي سوقي فيه. ما انا مع عائلتهم، ما انا محاميه ديالهم، ما عندي حتى علاقة، لا انا ولا اي واحد. عندنا شغلنا في داك المهزلة اللي عندنا في البلاد ديالنا. بالاضافة انا ما يشرفنيش انني حتى في القناة ديالي تقال او لا يذكروا اسماء اللي ما كيشرفوا حتى شي واحد، لحقاش تعرفوا غير بالتفاهه وتعرفوا بالفضائح. فكي كنقولوا حنا المغاربة تبارك الله ما شاء الله حنا فاهمين الهضرة على من اللي كنقولوا غير برقم وانا نفهم. فراكم عارفين علاش كنهضروا على الفضيحة اللي راها دايرة عندنا في المغرب والشوهه. فهذا النهار وانا كنتصفح مواقع التواصل الاجتماعي وانا كنشوف باللي واحد الانسان اللي هو معروف في مواقع التواصل الاجتماعي وفي منصة اليوتيوب. انا ما عمري ما شفت باننا حنا اللي بالعربية علاش خاطري ضرني هو ان عندنا بزاف ديال الصحافة الالكترونية في البلاد اللي هما تمنيت انني نشوف هذيك الصحافة وهم مجوقين على هذيك البنيته هبه اللي كتعتبر ملكه الرياضيات في المغرب وفي دول اخرى. كم شفتوا يعني ربحت على 37 دولة، ما حتى شي جريدة او شي صحيفة الكترونية تلاقاتها وشدت الميكرو ديالها بالاذن ديالها شنو كتهضر. وهذا النهار اللي بقى فيه الحل انني نشوف واحد صاحب قناة بدون ذكر الاسم، راكم عارفين اللي تخيلوا بنادم كيشد ميكرو، هذا شاد عرام الميكروفونات، عرام الميكروفونات اخوتي شادهم وكيهضر. فاش كيهضر وحنا سوقنا. انا بغيت غير نعرف اولا هذوك الصحافة اللي ماشيين كتضيعوا وقتكم باش كتطلعوا داك التفاهة وكنبقاو نهضروا عليها بالاسماء والاسميه والكنية وفين وشنو داروا وعمتهم وخالتهم وداك الشيء، داك المسرحية اللي دايرينها علينا حنا المغاربة، واللي كنقول لكم راه مموله من اعداء المغرب من خارج المغرب. فحتى نتوما كتكونوا طرفا فيها، نتوما اللي خاصكم كتحاربوا الاوساخ من المغرب، تكونوا يعني مع بلادكم قلبا وقالبا. وهذوك المسائل خاص نتوما تهضروا بحال هكا، نتوما كتندوا وتقولوا ماذا يقع في بلادنا، ماشي تمشيو تعطيوهم الفرصة انهم يوصلوا لنا الكلام اللي ما عنده حتى علاقة، الحاجة اللي كتشوه بلادنا وكتشوه خوتنا المغاربة. فالله يجازيكم بخير، الله يرحمكم الوالدين. ملي تبغيو ديروا شي استجواب مع شي حد سيروا عند الناس اللي كتشرف البلاد، الناس اللي كتبان بشي حاجة اللي هي مشرفة في البلاد. ما تمشيوليش عند الناس التافهين، الناس اللي كيحطونا التفاهة. اودي واش حنا سوقنا؟ واش حنا شغلنا؟ فلان دابز مع فلانه ما كيهمنيش، هذيك مسخوطه امها ما كتهمنيش، هذاك مشكل مع بوها ما كيهمنيش، داكشي ماشي شغلنا فيها. الا كانوا هما ما عندهمش العرض وما عندهمش العقل وخرجوا فضيحتهم للعالم، والعالم ماشي في المغرب العالم، فما ديروش بحالهم. نتوما ما تصدروش المسائل ديالهم، ما كيهمناش فيهم حنا. اش باش فتونا؟ لا هما ولا نتوما، هما موسخين وخرجوا الوساخه ديالهم، وانتوما باش فتونا؟ نتوما غير كتزيدوا تنشروا داك الوساخه. شنو من غيره؟ علاش كتغيروا نتوما دابا؟ شنو هو الهدف ديالكم دابا نتوما كقنوات اللي كتهضروا في هذا الموضوع؟ باش فتونا، يقولوا لي باش فتونا وباش فتوا هاد الناس. شنو كديروا نتوما لهاد الناس اصلا؟ نتوما كتساعدوهم، ما كتساعدوا المغرب، نتوما كتساعدوا نفوسكم تابعين يعني اليوتيوب والارباح اليوتيوب. الله يعاونكم، هو خدمة حقكم تخدموا، ولكن حيدوا من هاد الوسخ. الا كنتوا باغيين تخدموا خدموا، ولكن ديروا في اعتباركم هذاك البلد السعيد اللي هو المغرب اللي كيجمعنا كاملين بكم، خليوه يكون نقي. فممكن تربحوا بقنواتكم في مواضيع اخرى اللي هي مهمة وهامه واللي كتشرفكم وكتشرفنا حنا المغاربة وكتشرف بلادنا المغرب. اما هاد المواضيع فعلا راكم شوهتونا، راكم شوهتونا. شوهتونا حنا. هاد النداءات ديالنا، كنهضر باسم ديالي، بقناتي، وكنهضر باسم الجالية المغربيه، كنهضر بالاسم الابناء ديالي اللي ولاو كيعانيوا كذلك من التنمر ديال باقي الجاليات الاخرى، من اولاد الاخرين اللي كيجيو كيقولوا: "واش نتوما عندكم هادشي في المغرب؟" فيما حنا هنا كنتلاقاو مع بزاف الناس وكيعرفوا اللغة العربيه، خوتنا العرب اللي حتى هما كيقولوا: "اللهم من هذا منكر، شنو هادشي واقع في البلاد؟" فما يمكنش بان كنشوفوا بان حنا مثلا وزارة الخارجية ديالنا كدير لنا انتصارات دبلوماسية وعندنا الوساخه في المغرب الاخر كيديروا لنا ماشي انتصارات، كيديروا لنا الفضيحة في المغرب، كتبينوا بان داك الشيء اللي وصل المغرب ماشي هو هذاك. نتوما خائنين الوطن، نتوما خائنين المغرب اللي مشوهيننا. message للصحافة ديال المغرب: الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين، تبعوا لنا المسائل المهمه، تلقاو لنا الناس المهمين اللي مشرفين المغرب واللي جايبين شي حاجة مهمه. واش نتوما ماشي ندخلنا عليكم بالله انسان ما عنده حتى شي فائده، قابط عرام ديال الميكروفونات وكيهضر؟ شنو هاد الكارثه؟ شكون هو؟ شكون هو في ملك الله اصلا؟ ما محله من الاعراب؟ ما محله من الاعراب؟ انا بغيت غير نعرف، غير فين ما كان شي تافه وتافهه كتطلعوا له الشان. الناس كتطلع الشان اللي كيستاهل واللي كيكون دار لنا واحد الاضافة لبلادنا. هاد بنادم هذا ولا غيره، هاد المشوهين، شنو هما الاضافة اللي داروها لنا من غير الفضيحه؟ كينشروا الفضيحه، كينشروا الفضيحه. بارك علينا، كفانا، كنشوفوا غير اللي ما كيعجبناش. خليونا نفتخروا ببلادنا كيف ما هي. علاش كتوسخوها لنا؟ الله ياخذ فيكم الحق. حنا كناديو المسؤولين في البلاد، نداءنا اصحاب القرار في البلاد، راه هاد الناس غادي يخرجوا علينا وغادي يخرجوا على بلادنا. هاد الناس هادو راهم مجندين من اجندة خارجيه، باغيين في بلادنا الخدمه، باغيين في بلادنا. ما يمكنش غير حنا اللي كنشوفوا هادشي، نتوما ما كتشوفوش. حنا برا من المغرب ومضرورين بهاد الشيء. بغينا حنا ولادنا هنا كنعلموهم المبادئ، ماشي يجي الوسخ، الوسخ اللي عندنا، هاد الوسخ اللي دايرينه مسرحية كتوصلوه لنا لولادنا، لحقاش كلشي ولا كيدخل مواقع التواصل الاجتماعي. كيدخلوا الانستغرام كيشوفوا مقاطع من الاوساخ اللي كتقال، كيدخلوا اليوتيوب كيطلع داكشي، لحقاش هو طالع في ال tendance، لحقاش عنده تشجيعات. فالله يجازيكم بخير، الله يرحمكم والدين، هادشي بزاف، عيينا ما نصبروا، عيينا ما كنقولوا الله ينعل الشيطان. بارك علينا من هادشي. تدخلوا في هذه المساله، هادشي خصو يكون عاجل، تدخل عاجل. وقفوا علينا هذه المهزله، وقفوا علينا هاد الشوهه، راكم كتسيئوا لبلادنا بهاد الشيء. والله ودي مدينة فاس العريقه هاد النهار فيها فضيحة حدا بالمحكمه. ماشي شغلنا داك الشيء، داك المسائل هادي. انا من فوقاش كان هاد الفضايح؟ فوقاش هاد الشيء؟ فوقاش؟ كل شحال من واحد كيهضر، غير التافهين اللي واقف تما، كله تافه، راكم عارفين على ما كنهضر. بنادم بلا شغل، باغي تخدم، عندك قناة في اليوتيوب، الله يعاونك، خدم، ولكن خدم بحاجة اخرى، ماشي بداك الوساخه، خدم بحاجة اخرى. اما هذيك راه وساخه، وساخة كتساعدوا في انتشار الوساخه. بهدلتونا، لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اخوتي، المهم هذا ردة فعل ديالي غير دابا عاد كنشوف داكشي. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، نتمنى انكم تعطيونا الاراء ديالكم. لا للتفاهه، كنبغيو بلادنا، واللي كيبغي يشوه بلادنا الله ياخذ فيه الحق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى اللقاء.